joueur qui n'est pas connu او جاب جوار مش معروف تحوش عليه المعروف. انا ثاني عندي اسمي نحافظ عليه كيما انت تحافظ عليه تاع بالعباس، نحافظ عليه بعضنا مع بعض. نزافو ان انتري كومان، عندنا مصلحه متبادله. انا عندي تحدي، انا جاي ندير فيه من جو دوا باتير اون ايكيب ريسبكتابل، ولكن ما نحبوش الضجه هذه ما بيناتنا. انا نجيب جوار ما نحبوش كرة القدم اللي الكولون فيرتيبرال معروفة، كاين الحارس ان تري بون غارديان، وباتير ليكيب كومبيتيتيف يكون عندها كلمة وزن في الدوري الجزائري، لازم العمود الفقري يكون صحيح. كنت ان تري بون غارديان، ان بون ديفونسور سنترال، ان بون ميليو تيران ريكيبيراتور، ان بون ميليو تيران اوفونسيف، ان بون افون سونتر. تمبلي ليفيكتيف تاعك او ديزيكسوندري رابيد، راح تكون عندك مجموعه قويه. ماناش راح نلعبوا في الشامبيون تاع الاسبان، ما تضخموناش الحاجه، نلعبوا في الشامبيون تاع الجزائر. تجيب الاخر وتجيب الاخر وقاروي وقرمي وهاود لهم قاعد وهاود الاخر. اون في با فولي، يا با جوار كي سينا 300 مليون و 250 مليون ريال سنويا. باسكو يا با ان جوار اون الجيري اكتويلمون كي ميريت 2 مليون دينار. انا اللي غليت اللاعبين في الجزائر، كاينش واحد كاين يدير فلوس كبيره للاعبين كيما انا جاري بها في دي جوار 3 مليار 500 في العام، سي دي جوار اللي كانوا يدخلوا لي 4 مليون دولار في العام. سيتي هما الماشينه تاعي، كريتيهم غاليين ونجيب بهم دراهم. نخرج جبار دو شيفر كي ليستوار الي لا بور لي روتيني. دونك يا جماعه الخير، احنا راهم الاخوه اللي خرجوا من مجلس الاداره نشكروا فيه ونشكرهم وبارك الله فيهم. ما ندخلوش في المتاهات تاعهم، صاروا مشاكل ما صارش، خرجوا السلام عليكم. مشى سي ليستوار ورقه اخرى. دوك اللي بقاو معانا 2 ولا 3 سي با لو نومبر ضيق ولا 2 3 يبان سورتير ماشي خرجوا نتاع دراع تاع سيبورتير روح للدار وخرج من الدار ولازم تبيع ولازم يخرجوا بالطريقه تاعنا اللي نسيروا بها، بلو ريغلومون qu'on va mettre dans la société par action, et on va mettre que pour que tu sois membre du conseil d'administration, il y a un montant à donner le club. Et quand on va faire monter le capital, à ce moment-là, يخرجوا قاعدين ساهل. تقدر تمنح حتى واحد باش يكون مناصر تاع الاتحاد بالعكس، حتى تكون ما تحبوش. Même si tu n'as pas une affinité معاه. Et tu peux pas lui interdire de supporter son club. ما تقدرش. حتى وتعود ما تحبوش تمام. Donc pour rester actionnaire dans le club, ماذا بينا تكون عندنا 2 millions d'actionnaires. 2 millions d'actionnaires à 500 dinars l'action, c'est 100 milliards mon ami. ماذا بينا؟ غاش الكل يشريو لي زاكسيون. ويقول راني اكسيون في بلعباس، ماذا بينا؟ Que veut le peuple? Mais pour être membre du conseil d'administration, واحد ما يكون membre du conseil d'administration بلا طاي. Et je pèse mes mots. Bon pour le début هذا c'était vite pour les structurer administrativement, pour avoir le pouvoir de signature et régler les problèmes administratifs et de contrat de joueurs. On est allé à des 2 millions de dinars. Mais à partir du mois prochain, le temps de faire une augmentation des capitales et régler l'administration, croyez-moi que personne ne sera au conseil d'administration. Mais à des 30 millions, 50 millions, il va y avoir un conseil d'administration. يحترم نفسه وغدوه بالعباس هذه ما توليش هاد الشهر وهي سلبيه. شي غدوه في السوق واحد هاتي نوضوا معاه الانصار برك يجيب 50 مليون و 100 مليون ويشريها. نو سي ان كلوب كي ورا سا فالور مورال اي فينانسيير. باش تقدم تشريها غدوه تجي تحط 15 مليار 17 مليار نعطيوها اون فالور. نعطيوها ميرسي يا سي الود. فهمتني؟ فوق الكلوب هذا نعطيوه تعاونوا فيه الكل. انا كي راني نهضر بها انا 6 شهور درست الامر، يعني نقول لكم درست الفريق هذا تاع نوقفوا كل مع بعض. لازم نطلعوا نظموا اداريين هذا الانصار هذا لونغومون هذا نستغلوه ايجابي، نوليوش قباح. علاش يقولوا العباسي عندي سيبورتر قباح؟ مش قباح، العباسي يحبوا الكلوب تاعهم، يسانكيتو ديسيزيون كي سون بريز على الانتيريور دي كلوب، متحيرين على كل صغيره وكبيره، بصح القباحه نحيوها. لازم نمشيو اون بيرسون سيفيليزي، نحب ليكيب تاعي بصح مانيش قباح،
نتحير عليها نهوش عليها نوصل وين نوصل اون ناريف با نوليو نهوشوا بعضنا لازم نكونوا نلتفوا حول الفريق هذا ونعطيوه صوره سي لو بلان ماركتينغ سي امبورطون سي امبورطون دونك الطريقه اللي نمشيو فيها عندنا 3 محاور نعاودهم بالكثير من الكلمه اللحيه لي دروازات اللي تكلمنا عليهم لورغانيزاسيون وباذن الله اون فا اورغانيزي لو كلوب من حقكم باش تحاسبوني ان طونك جورناليست راني مبلعب كاين يبلعب يهضروا ويدي بيك عام كامل لا ماذا بكم دوزيرمون قال سي محمد روح حابين عندنا كونفيرونس دو بريس معاك هضرت معانا تيل دات لو جور vous avez été PCA de la société قلت لنا يمكن اورغانيزي الاداره حابين نديروا معاك ان بوان دو بريس عطينا من ستاتيوتات جي دي on doit recruter des joueurs des bons footballeurs اللي يشرفوا الصوره تاع اتحاد العباس تحاسبوا عليها بعد شهر كون جي بريزونت ليفيكتيف كامل للجمهور نجيو نديرو عليهم ندوه صحفيه متقبلين الانتقادات بربي ان شاء الله نغلطوا سي البورسونتاج ريدوي كي نجيب 10 جوار نغلط في 2 بتاتر كرة قدم ما نغلطش في 8 je vais pas me tromper sur un joueur sur un deux joueurs ça arrive le football n'est pas une science exacte هنا هذه النقطة الثانية والنقطة الثالثة بإذن الله الفريق يكون في صحة مالية لا بأس بها بالسياسة اللي راح ننتجوها أنها نتبعوها on va mettre de l'argent de nos poches et on va ramener c'est-à-dire pousser nos supporters à être actionnaires لازم أنصار اتحاد بالعباس يشريو لي زاكسيون تاعهم هذا عربون تاع المحبة تاع الفريق نتمنى ان شاء الله ربي يوفقنا وانا قلناها وعاودناها وزيد نعاودها انا واحد ما عطاني قرعه ريحه ان بارفان اون بيل ميزون امور ماديات كبيره عندي ان كلوب راني ديماريت avec tout le respect pour l'histoire de ce club et sa population, ses supporters, administrativement, il est moins que rien. Je ne vais pas dire rien, moins que rien. Avec ces dettes, un club sans bilan, أنا اليوم راني بريزيدون قبل بتاتر قالوا كان يهضر راني بي سي واش غندير؟ كنت تعلم الأسرار الإعلامية أنا دوما فوندردي حد ما قال حد samedi je dois acheter un livre comptable que je dois faire paraffer par le président du tribunal pour commencer une nouvelle comptabilité parce que je n'ai pas une comptabilité اللي راح نبدا نمشي عليها parce que dans tous les clubs في العالم وفي الجزائر كاين un livre comptable اللي تسطر عليه تسطر et tu continues ta gestion ولكن هذا ما كانش دوك راح نشري واحد جديد كاين اللي درك خلق جيستيون جديده normalement dans les traditions du club il y a encore la réglementation qui me fait passer le livre comptable فهمتوني ونروح انا ويحيى عمرون نمشي اللي يجي من ورانا نفوتوه نكمل نهار يكمل نجيبوا واحد جديد ونشوفوا وين حبسنا ونبديو البريزيدون تريبيونال اي سي سا لارشيف كونتابل دو كلوب مكانش دونك on va commencer une gestion من درك هذه سي البلان كونتابل لي باساسيون دو كونسيل انا ما يليحونيش تروما les passations de consigne, pour moi, c'est ce week-end. ثمانية ما عنديش 8 شهور 8 أعطيني et je ne prends pas tout je prends les dates avec l'authenticité des documents comptables أنا أي دات تعطيها لي تعطيني الوثيقة تاعها qui me justifie la date je ne prends pas n'importe quoi هذه société par action اللي ريجي بار الكود دي كوميرس ما الجمعيه الرياضيه 93 31 اللي العب برك وراح تروح وما كان حتى ما هذه سوسيتي باركسون فيها الحبس فيها 1000 الحاجه جو نو برون با نيمبورت كوا باش يعني نقول الاخوه ما يقول لك السيد هذا جا ما حبش جو برون لو باسيف جاسوم جو برون لو باسيف كي ريغلومونتير جو لو برون باسيف تاع ورقه برك جو لو برون سانسيرمون جو لو برون اليوم مباسلين لي دو جوار
كنت تهضر يحيى ومن بعد سي حاكم صلاح راه قال كل شيء، يعني ما عنديش شيء كبير راح نضيفه. بون في الاول راح لازم تفهموا المنصب تاع رئيس مجلس الاداره كان عرض عليا من طرف السيد عبد الحكيم صبار، ونشكروه على الثقه اللي عملها في الشخص تاعي، ولكن بصراحه يعني بعد التفكير لا تاريخ السيد عبد الحكيم صبار ولا سنه يسمح لي ان نكون انا الرئيس نتاعو. يعني بكل وضع تواضع تنازلت له على المنصب، ومشكور على الثقه اللي عملها فيا. واش راح نقول لكم، احنا ان شاء الله اليوم كما على بالكم راه تم الحمد لله بشكل مقبول هذا التنازل عن الاسهم وغير ذلك. اليوم ان شاء الله احنا راح يبدا العمل تاعنا ان شاء الله كما نقول لكم، نكونوا عندكم الثقه اللي وضعت فينا ان شاء الله. وهذا فريق اتحاد العباس يعني شرف لاي شخص انه يترأسه ويكون عضو فيه، لانه كما ما يخفركمش انه اتحاد العباس اكبر من اي شخص كان. فيعني ان شاء الله نكونوا قد هذه المسؤوليه. احنا ما نحبوش نتكلموا كثير على الماضي، احنا اللي يهمنا هو الحاضر، ونشوفوا كيفاش يكون المستقبل ان شاء الله افضل من اللي فات. وكان سي سرار تطرق وقال كلمه، هو احنا نفس الكلام قلته انا كذلك، هو انه فضلنا انه نعمل مع الناس اللي كانوا اعضاء، ولكن ابواب فريق اتحاد العباس تبقى مفتوحه امام الجميع. احنا ما راحش نغلقوا الباب في وجه اي احد، اللي يحب الفريق واللي يحب يساهم الفريق رانا كاع ابناء الولايه، ماذا بينا نكونوا كلنا يد واحده باش لوبجيكتيف نتاعنا هو سيدي شامبيه. ما عندناش هدف اخر راح نعملوا كاع. احنا على الورق السي عبد الحكيم صرار هو رئيس المدير العام، انا راني النائب نتاعه في نفس المدير العام، ولكن في الحقيقه كلنا نعتبر نفسنا عمال في هذا الفريق تاع اتحاد العباس. يعني ما كاش رئيس، احنا رانا خدامه في هذا الفريق، من الواجب تاعنا نحافظوا على هذا الفريق. وهذا الفريق في الاول في الاخير يبقى ملك الجميع، يبقى ملك الانصار نتاعه. موجه بالمناسبه نداء الى الانصار، يعني كما قال لك الواحد ما تقدرش تجي من بريميجور، خلونا نخدموا. راحنا نكونوا في فريق ان شاء الله اللي يكون على مستوى ثقه تاع الانصار، ولازم انهم يكونوا هذو الانصار يكونوا رياضيين. وهذه ماهيش نعطيهم نصيحه، لانه صراحه انا شخصيا جائزه الروح الرياضيه كان يستاهلها فريق اتحاد بالعباس، نظرا للمشوار تاعهم هذا توتين سيزون. يعني صراحه وين تشوف فريق يتحقر مباشر الاسبوع القادم مباراه في ميدانه يتعثر ويصفق على ادفيرسير، يعني هذه قمه في الروح الرياضيه. راهم رياضيين، كانوا رياضيين مع الفرق المنافسه، نتمنوا يكونوا لنا فيهم كل ثقه انهم يخلونا نخدموا نكونوا رياضيين معنا، وحنا نعاهدوهم امام الله باذن الله انهم ما راح نتاخروا جهد بور سيرفيس سيت ايكيب دو سامبير. احنا راح نمدوا كاع اللي نقدروا عليه في سبيل تطوير هذا الفريق اللي يبقى فريق عريق باسمه بانصاره. وهذه قاعده انه الانصار هما راس الفريق، يعني احنا ما نقدروا نديروا والو كون ما نطلبوش مساعده لا السيد حاكم صرار ولا عمرو يحيى ولا موسى ولا ما كاش. الفتره واي توتين جروب نحتاجوا رجال اعلام، نحتاجوا الانصار، نحتاجوا كل شخص، واللي يحب يضيف البلوس اهلا وسهلا به. احنا ما رانا ضد اي شخص، بالعكس اللي يحب يجي مرحبا به. واش راح نقول لكم في الاخير؟ ان شاء الله نتمنوا تكون كما قلت لنا هذه راسينا الخير ان شاء الله، ونجيو ان شاء الله ما نتمنوا يكون خير جاي ان شاء الله. ما نطولش عليكم، نقول لكم ان شاء الله نضربوا لكم موعد في اخر السنه باذن الله، نكونوا نحتفلوا على الاقل انجاز صغير نكونوا حققناه ان شاء الله في هذا الفريق تاع اتحاد بالعباس. وكما قال لكم سي حاكم صراحه راحنا هنا راحنا خدامين في هذا الفريق، مستعدين نتحاسبوا. ونقولها لكم هنا راح تكون الشفافيه التامه في التعامل سواء مع الانصار ولا مع رئاسه الاعلام ولا مع اي شخص. الفريق نقولها ونكررها، الفريق ملك جميع سكان مدينه سيدي بالعباس، الفريق ما هو ملك لاي شخص، رجال كبار صغار نساء بنات، فريق ملك جميع الولايه بها بدوائرها ببلدياتها وملك جميع الناس. ان شاء الله نكونوا على مستوى الثقه اللي وضعتوها فينا وما نضيعوش عليكم. نرجع الكلمه للسيد عبد الحكيم صراحه. قبل ما نوضوا للديبا